الزير أنشد أبياتا من ضمائره: العز بالسيف ليس العز بالمال، شيبون أرسل نهار الحرب يطربني يريد حربي وقتلي دون أبطالي. أصحته لكنه لم يطاوعني، بارزته فهوى للأرض في الحال. المال يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل والفقر يهدم بيوتا سقفها عالي. دع المقادير تجري في أعنتها، ولا تبيتن إلا خالي البالي. ما بين لحظة عين وانتباهتها، يغير الله من حال إلى حال. وكن مع الناس كالميزان معتدلا، ولا تقولن ذا عمي وذا خالي. العم من كنت مغمورا بنعمته، والخال من كنت من أضراره خالي. لا يقطع الرأس إلا من يركبه، ولا ترد المنايا كثرة المال.